نجمة العراق الأولى، أنا اللي أقولها، رحمة رياض. ليش تضل؟ ليش تريدين تسوي لنا مشاكل؟ بعدنا تونا بادين. أنا أقولها، أنا ما قلت هم يقولوها. okay، انت حرة، انت حرة. ما تستاهليها يعني بعد كل هذا ما تستاهليها؟ يعني الجمهور هو اللي هذا هو اللي لازم. شوفي، هذا الأسلوب الدبلوماسي لا تسويه وياي. لا والله، يعني هو غير الجمهور اللي يحدد. يعني واحد يشتغل على نفسه والجمهور هو اللي ينطي لقب الأول، سوبر ستار. أنا كنت أحلم أوصل لهذا المكان وبعدني لازلت أحس نفسي كأنه على سيرة منتخبنا العراق كنا نجد نحكي، أحس توني لاعب داخل المباراة قاعد يحمي. بعدني يحمي؟ ايه. طموحك عالي، أنا أعرف أنه أنت طموحك عالي وأعرف أنه تحبين تعبين بالشغل، يعني دائما أقول أنت تحبين تقاصصين نفسك، حتى اللي حواليك ال team إذا ما يتعبك، والله إذا اللي حواليها إذا ما يتعبها، يعني لازم team رحمة إذا كل شيء مجهز لها ضوج. صح.